اهلا وسهلا بيكم. عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. النهارده هنعمل مع بعض التورتايه الجميله قوي دي. طعمها رائع وشكلها جميل وما بتتكلفش، سريعه جدا وما تفرقهاش عن الجاهزه خالص، غنيه جدا مع انها بسيطه. لو انت اول مره تشوفي انت في قناه دودو واي، لو عجبك الفيديو اعملي لايك وسبسكرايب وفعلي الجرس عشان خاطر يوصلك كل جديد. ويلا بينا نشوف هنعمل ايه. المقدار اللي انا هعمله مقدار كيكه واحده، انا هعمل كيكتين يعني بمقدارين. انت لو عايزاها مش عاليه قوي اعملي المقدار دوت. دي كوبايه وربع سكر عادي مش بودره، وعليهم كوبايه الا ربع من الزيت، ودي كوبايه المج اللي انا بستخدمه في كل المعيار بتاعي. وهستخدم عليهم، احط عليهم نص كوبايه كاكاو وتلات ارباع كوبايه ميه من نفس معيار المج، وبيضتين، وهحط عليهم كيسين من الفانيليا. دي فانيليا بالسكر لونها كده، او معلقه فانيليا سايله، ودول معلقتين من لبن البودر لو انتي مش عندك مش مشكله. وهضربهم كويس في الخلاط، مش هياخدوا دقيقه معايا. بعد كده هجيب بوله واحط فيها الخليط بتاعي، هدوبه كده بالمضرب العادي اليدوي. هنزل عليه دقيق، دول ربع كيلو دقيق او كوبايتين ونص من نفس المج، وعليهم باكو بيكنج باودر 16 جرام. انا هحطهم على مرتين، نخلت اول مره. انا ما نخلتش الدقيق قبل كده، ده الدقيق متعدد الاغراض، دي اول مره بنخله يعني، هي مره واحده. وهدوبه كده بالمضرب. دول معلقتين من الخل بيدوا طراوه للكيكه او للسبونج، يعني هضربهم بسيط قوي بالمضرب. هكمل بقيه الدقيق بتاعي، انا عملته على مرتين كده، دي اخر الكميه. هخلطهم مع بعض بالمضرب، هما مش بياخدوا وقت، هي كده اتخلطت حلوة قوي. هجيب الصينيه بتاعتي 24 مقاس 24، دهناها من تحت بالزبده وحط لها شويه الكاكاو كده من تحت ومن الجوانب بالزبده، هي كده حلوه قوي. وادخلها على 180 درجه، هتقعد ساعه الا ربع. شوفيها من ساعه الا ربع لساعه الا 5 دقايق. انا جبتها على شبكه عشان تساوي بس الوش، اضغط عليها كده شويه. هي كده بعد 4 ساعات، انا سيبتها بره وغطيتها كده بفوطه 4 ساعات. هشيل طبقه الوش، وطبقه الوش دي مش بنرميها، بنستعملها في حاجات كتيره. وكمان ممكن لو طلع معاكي الشرايح بتاعتك فيها تعريجه او فيها حته واطيه، ممكن تعليها بحته من الوش دوت، وهي بتلزق مع الكريم شانتيه ما بتبانش يعني. ممكن تحطيها كده في الوسط يعني تظبطي بيها الكيكه بتاعتك. انا كده قصيتها 2، انت ممكن تعمليها على 3، لكن انا عملتها على 2 عشان لسه هحط واحده فوقيها زي ما انت شايفه كده. وهقص التانية كمان. انت لو عايزاها تبقى ماسكه نفسها شويه، سيبيها ساعه بره تبرد، ولما تبرد غطيها بفوطه وحطيها في التلاجة من تحت 3 4 ساعات، وابتدي قطعيها. هنبتدي نعمل الكريمه بتاعتنا. هنجيب كوبايه ونص كريم شانتيه ده بالسكر. لو الكريم شانتيه من غير سكر حطي له كوبايه الا ربع سكر على الكوبايه ونص. وهنبتدي نحط عليه لبن كامل الدسم بالقشطه بتاعته. انا حطيت كوبايه بس، والنص كوبايه هحطها تدريجي، وهقلبه عشان لما اجي اضرب بالمضرب، وبعد كده هضربها بالمضرب. بعد كده هسيح 120 جرام شوكولاته خام واحطها عليها عشان تدي طعم الشوكولاته. وهحط نص اللبن تدريجيا. اللبن لما بيتحط تدريجي بيدي هشاشة للكريم شانتيه، وبيديله تماسك حلو قوي. فانا بحب احط النص تدريجي. انا عندي كوبايه كريم شانتيه تانية هعملها في الاخر. انت لو هتعملي كيكه واحده اعملي كوبايه ونص زي ما انا عملت كده اهوت. اخر طبقه انا قطعتها احطها اول طبقه على الطبق بتاعي. انا حاطه له ورق كده متقطع من الجوانب عشان لما يتوسخ اشيله. انا بزقيها بمعلقه كاكاو على نص كوبايه لبن، وعليها معلقه كبيره سكر، ودوبتهم وبسقي بيهم. هنا حطيت الكريم شانتيه في كيسه وقصيت منها خرم صغير، وابتدي انزله في النص كده اهو بطريقه الدواير. دي بتبقى طريقه حلوه وسهله وبتساوي معايا بكل بساطه. سوي بعد كده باي سكينه عندك. وكل طبقه هنعمل فيها نفس الحكايه. نحط الطبقه الثانيه
ونسقيها ونحط عليها بعد كده الكريم شانتيه. نسقيها بسيط، السقي ده بيديها طراوه شويه، ونحط عليها بعد كده الكريم شانتيه ونوزعه باي سكينه عندك. احنا هنا التورته بتاعتنا سريعه ومش هنستخدم فيها اي ادوات، يعني ادوات المطبخ العاديه، لان احنا مش هنساوي فيها قوي برضو، لان احنا هنحط حاجات للتزيين، فهندري كل الكريم شانتيه اللي عندنا ده. انا كده حطيت طبقه رقيقه قوي من على الوش وبساوي من الجناب بس عشان كله يتساوى، وندري الكيكه بتاعتنا، وهحطها في التلاجة ساعه عشان تمسك نفسها. دي كريمه خفق 200 جرام، هحط عليها هي كده دافيه، هحط عليها 400 جرام من مبشور الشوكولاته الخام، وهقلبهم كويس. هو يدوب فيها بسرعه طالما الشوكولاته اللي عندي مبشوره، فدي النتيجه بتاعته. وده كريم شانتيه كوبايه اللي كنت قايله لكم عليها، بكوبايه لبن عملتها، وهبتدي ازين بيها الجوانب بنفس الطريقه بتاعه الكيس، وهشتغل بيها في الجنب لغايه لما اخلص الدوائر لغايه فوق، وكمان الوش هبتدي اعمله برضو دوائر. طريقه الدوائر دي طريقه سهله وبتساوي معايا بكل سهوله، فهي اسهل طريقه تعتبر. واحنا عايزين نعمل حاجه بسرعه يعني تكون سريعه، مش عايزين نقعد نسوي ساعتين او حاجه. هي كده خلاص. انا هبتدي بس اعمل الوش بتاعها بطريقه دواير معرجه شويه في النص اكنها بحيره، انا عايزه الشكل دوت. وهبتدي اسويها كده وهحطها في التلاجة بعد كده هو ساعه. انا كده حطيتها في التلاجة خرجتها. هحط بقى الجناش بتاعي في النص، وهبتدي انزل بيه من الجوانب بعد كده، وحتى الباقي برضو هحطه تاني في النص. انا هنزل بالجوانب اي قمع رفيع او اي ازازه فيها بوزه كده رفيعه تقدري تعملي بيها كده اهوت، او اي كيسه خروميه صغير قوي ويعملي فيها سقطي كده من الجوانب، بيدي شكل حلو. انا بعملها بسرعه لان برضو عايزاها يعني مش هقعد بالراحه او كده، هي شكلها بيبقى حلو برضو في الاخر، حتى لو طلع فيها حتت تخينه وحتت رفيعه مش مشكله، برضو بيدي شكل. دي شوكولا على شكل حجر من عند مستلزمات الحلواني. لو ما فيش قدامك هاتي شوكولا العاديه الملونه من اي سوبر ماركت، كيسين صغيرين يكفوا. هنبتدي نرصها من فوق كده اكن مثلا بحيره، وحواليها حجر البحر ده. شكله بيبقى جميل جدا على فكره، طعمه جميل جدا ومش غاليه. لو جنبك مستلزمات حلواني هتلاقي عنده. هنبتدي نقطعها طريه جدا وجميله جدا، ما اقولكمش طعمها عامل ازاي بصراحه، ما تفرقش عن الجاهزه في اي حاجه، وما كلفتناش اي حاجه بصراحه، يعني حاجات بسيطه. ممكن تعمليها بكيكه واحده برضو بتطلع حلوه وجميله، ما بتفرقش. بس انا عاملاها 4 زي يعني كيكتين عشان تدي الجو اللي انت شايفاه دوت. 4 طبقات حلوين قوي وجميله. اعملوها وجربوها، ولو عجبتكم اكتبوا لي في الكومنتات، واشوفكم على خير في الفيديو الجاي. باي باي.